أنا لساتني قوي وما فيني شي، وحتى لو صارت مشكلة صغيرة بهذا البيت ما راح خليها تمرق من دون ما أعرف فيها أتذكر هالشي. ايه ممتاز. بابا تحسن ورجع مثل الأول. أنت ما بتتخيل، ما حدا بهالبيت قدران ينام وهو مرتاح من قلقه عليك. ماشي؟ لهيك تحسن بسرعة، وكمان حاول تقوم توقف على رجليك مثل زمان. مدام أنا وزعت الحلو على الكل. كتير منيح. حط الصحن هون. ماشي. قالوا لي وينك انتي؟ جدو؟ نيها؟ كلي؟ تعي فوتي، عم يسأل عنك. تعالي. عادي عادي. نيها أنت وين كنتي؟ أنا كنت جدو، هي كانت عم تتمنى لك الصحة. هي كانت خايفة عليك ولهيك راحت على الدار لتتمنى تطيب وتقوم بالسلامة. مزبوط هالحكي بنتي؟ مزبوط. كتير حلو يا بنتي، أنا كتير مرتاح ومبسوط. هالمكان ما عاد قصر كبير، صار بيت صغير وحلو كتير. ايه. جدو خلصنا، لا تحكي كتير هلأ بتتعب. لك ما تخاف، ما صار لي شي. بعدين هلأ إذا صار لي شي كنتي جنبي. كنتي، هذا سر بيناتنا. أنا قررت شغلة مهمة، بدي بلش نهاري بشوفتك وأتصبح بابتسامتك.